صباح الخير، عاملين ايه؟ انا هنا النهارده في الجامعه. المفروض اصلا مفيش عندي محاضرات النهارده، بس النهارده في ليكتشر كانوا طالبين مننا ان احنا نيجي نحضرها النهارده. هي لها علاقه بماده من المواد اللي احنا بندرسها، بس حاجه يعني خارج المنهج. مش عارف والله هم عايزيننا ليه النهارده. العربيه لسه ما اتصلحتش الحمد لله، يعني متسوحين تسويحه حلوه. بس النهارده ان شاء الله احتمال اتصل بيهم بعد ما اخلص المحاضره دي واشوف خلصوها ولا لسه، ولا يعني كده بقى لهم اسبوعين والموضوع بدا يرخم. هروح احضر المحاضره وارجع لكم كمان شويه. حاطين وظيفة بارت تايم عربي كريتيف سبيكر. عايزين حد بيتكلم عربي، هيشتغل 10 ساعات في الساعة لمدة 12 أسبوع. هنا دايما في المكان ده بيبقوا حاطين الوظائف للناس الجرادويت، الناس اللي متخرجة، وللطلبة برضه، بحيث ان هم يساعدوهم لو عايزين بيدوروا على شغل ولا حاجة. خلصنا المحاضرة الحمد لله، ودلوقتي بقى اتجه على البيت لان انا لحد دلوقتي لسه مفطرتش. نعمل بقى فطار بيتي، بيض. شوية بيض بقى، ايه حلاوة. هفطر وبعد كده هروح الجيم، لان انا لسه مكلم دلوقتي الجراج، ولسه لحد دلوقتي العربية ما تصلحتش، فشكلها كده مش هتتصلح النهاردة. نديها بقى. غفلت على الكنبة ساعتين، المفروض كنت اروح الجيم. دلوقتي بقى اروح اجيب حاجة في السريع كده عشان خلصت المدرسة. Tomorrow. Yeah, that Miss Patton says. Okay. Oh, hi, Kenra. Hi, camera. What did you sleep before? ها؟ What did you sleep before, Kenra? حنين عاملة كارت لمامتها For Mama. عشان ماما، عشان عيد Yeah. الأم. عيد الأم هنا 11 مارس، غير عيد الأم بتاع الوطن العربي اللي هو 21 مارس. You gonna give it to mama? Yeah. Okay. Right. Hi, Kenra. Right, you have to stay there and then look chores, okay? And drive. Okay. يلا بينا. دلوقتي أنا جيت هنا عند جامعة ليدز. المفروض إن أنا هقابل مصطفى في مكان ما هنا، ونقعد كده في أي حتة ندردش شوية. مصطفى باشا منورنا. منورنا الليلة دي. ايه الاخبار؟ موقفنا في البرد انت وبقالك ساعه بتظبط الكاميرا. صح؟ طبعا. ايه الاخبار؟ تمام. منور والله. وانت كمان عامل انت كل فلوج كده على طول ولا ايه؟ والله قول لي نفسك. ها؟ قول لي نفسك. يعني ما ينفعش كده. يعني انا شرفني طبعا ان انا اتكلم مع الناس. المفروض كده خلاص يعني نبقى احنا بنعمل خلاص بقى الفلوج بتاعك. لا الفلوج بتاعنا خلاص والله خده والله بتاعنا احنا الاثنين. والله خده. لا بتاعنا احنا الاثنين. يلا زي بعض. حبيبي. في بعض الاسئله كده يعني اللي دايما بتيجي على دماغي مؤخرا، وشايف ان هي اعتقد يعني بتيجي على دماغ ناس تانية يعني، وفي ناس تانية بتفكر فيها حتى لو مش في الطبيعي، بس احيانا كده بتقعد تفكر طب ازاي بيعمل كده، ازاي مش عارف ايه، ازاي الكلام ده كله. يمكن الناس بتبقى شويه عايزه تعرف هو الشخص اللي عنده اعاقه ده بيتصرف ازاي، بيتحرك ازاي، ايه اللي بيعرف يعمله وايه اللي ما بيعرفش يعمله. وده نتيجه لان المجتمع ما فيهوش دمج. يعني انت هنا حتى تشوف المعاقين بيمشوا في كل حته في الشوارع لان الطرق مهيئه والاشارات بتصفر وكذا، فشويه في دمج في المجتمع اكتر. فالناس قادره تتكيف وتشوف ان الشخص اللي عنده اعاقه ده شخص طبيعي زيه زي الشخص التاني بالظبط، ما فيش اي فرق. في مصر شويه او في الدول العربيه عموما احنا عندنا بعض الفيزيكال باريرز او العوائق الطبيعيه اللي بتخلي الناس مش قادره ان هي تعمل كده. عشان كده ما في انت ما بتندمجش مع زميلك من الحضانه اللي عنده اعاقه،
وفي المدرسه وفي الجامعه ما بتكبروش جنب بعض. فلما بيحصل انك اول مره تشوف واحد عنده اعاقه في الجامعه، او اول مره تشوف عند واحد وهو بيشتغل، تقول ايه ده؟ تستغرب، هو الراجل ده بيعرف يعمل كده ازاي؟ ايه ده؟ هو ازاي بيعرف؟ انا الناس كانت بتسالني اسئله فظيعه، هو انت ازاي بتعرف تستخدم الموبايل؟ معقول انت بتعرف تمسك الشاشه كده او تستعمل الايفون من غير ما يكون في زراير تقدر تلمسها؟ طب هو لو واحد ما بيسمعش ازاي بيقدر يتواصل مع الناس؟ ولو واحد قاعد على كرسي متحرك ازاي هيجي يحضر النهارده؟ شويه الناس معذوره لان هي ما تعرفش الموضوع عامل ازاي، الموضوع ماشي ازاي. وطبعا نفسنا انه المجتمع يكون فيه ثقافه للدمج والاعتراف بان الشخص اللي عنده اعاقه ما نقعدش بقى يا عيني يا حرام، بس ده يا عيني غلبان، ده عنده اعاقه ويا عيني يا ابني ونطبطب عليه وكده. ده كلام ما بيجيبش نتيجه، لانه المجتمعات اللي ناجحه هي نجحت لما الاشخاص اللي عندهم اعاقه قدروا زيهم زي غيرهم على قدم المساواه ان هم يندمجوا في المجتمع ويقوموا بدور في المجتمع. اول حاجه محتاجين نتكلم عنها موضوع المصطلحات. يمكن احنا بينا وبين بعض او احنا كاصحاب ما بناخدش بالنا ان دي حاجات بتضايق الناس، بس انت مجنون يالا، انت اخرس، انت متخلف. الكلام ده يمكن بينا وبين بعض ما بيضايقش، بس هو الحقيقه بيضايق الناس اللي عندهم اعاقه، لانه ما تقدرش تقول لام بتعمل مجهود كبير جدا عشان تربي طفلها اللي عنده اعاقه ذهنيه وتقول ده متخلف عقليا. انت وصمته بانه متخلف، ما تقدرش ابدا تقول لواحد انه هيقدر ينمو بقدراته وهو متخلف. فمحتاجين ناخد بالنا من المصطلحات. فكره اخرس، اطرش، اعمى، انت اعمى يا ابني، انت بتشوفش. ايوه الكلام ده لازم شويه نبقى يعني زي ما بنقول كده بالبلدي نحسس على كلامنا، لان المصطلحات مهمه جدا، ولان هي بتفرق في طريقه تعامل الناس مع الشخص اللي عنده اعاقه. انا دايما بقول ايه؟ الشخص اللي عنده اعاقه، لان هو شخص في الاول زينا زيه بالظبط، وبعدين عنده اعاقه، ولا ذوي القدرات الخارقه، ولا ذوي الاحتياجات الخاصه، ولا متحدي الاعاقه، ولا الكلام ده كله. هو شخص زينا زيه وعنده اعاقه من المجتمع. لو النهارده في رامب على الرصيف، انا وكريم هنقدر نطلع على الرصيف زي بعض، والراجل اللي قاعد على كرسي متحرك برضه. فما فيش اي اعاقه موجوده، لانه المجتمع زال الحواجز من قدام الشخص ده. طيب سؤال كده يعني عشان بس بعدين الاسئله هقدر ابنيها. انت اصلا اتولدت كفيف ولا مع الوقت فقدت بصرك؟ لا، انا مولود عندي اعاقه بصريه لسبب يعني ان والدي ووالدتي قرايب. هي مشكله موجوده عند اغلب الناس اللي بيتجوزوا من يعني قرايب، لانه بعض المشكلات اللي بتخلي فيه اطفال عندهم اعاقه هي في الاساس مشكلات وراثيه. تمام. طيب معنى كده ان انت يعني ما شفتش اي حاجه في حياتك، يعني ما تعرفش شكل الشجره، ما تعرفش شكل العربيه، ما تعرفش الحاجات دي بقى الاسئله اللطيفه اللي كل الناس بتسالها لي. وانت ايه ده؟ وانت شايفنا ازاي بتصور؟ ايه ده؟ وانت بتحلم زينا؟ طب هو انت بتشوف ايه في الحلم؟ طب وانت شايفني متخيلني عامل ازاي يعني؟ والاسئله اللي احنا متهيألي انا وكل زمايلي اللي عندهم اعاقه بصريه في كل حته بنقعد نتسالها، وده لان الناس ما تعرفش. ومفيش اي مشكله، ظريف ان الناس تسال، لان دي طريقه لان الناس تتواصل معانا مظبوط. صح. طبعا انا يمكن اتولدت عندي اعاقه بصريه، فانا ما شفتش الحاجات، بس استعملت حواسي الاخرى في ان انا اكتشفها. فانا يمكن ما شفتش شكل الشجره، بس لمستها فرسمتها في ذهني. فلما هتقول لي شجره هيبقى عندي رسم للشجره دي عن طريق حواسي اللي انا استعملتها، زي ان انا لمست الشجره بايدي، زي ما حضرتك بالظبط هيبقى عندك رسمه للشجره عن طريق عينيك اللي خدت صوره بصريه للشجره وقدرت ان هي ترسمها. يمكن طبعا يكون مثلا في مشكله ان انا مش قادر اتخيل الوان الحاجات. الالوان بالنسبه لي انا مثلا كمصطفى يعني عباره عن معلومات. انت الناس قالت لي ان السماء لونها ازرق، وان الشجر لونه اخضر، وان الصفاء معناه كذا. انا خدت الحاجات دي على انها معلومات وبدات اتعامل معاها. لكن الالوان مثلا لا، لان ده سؤال اكيد برضه انت هتحب تساله، لا تمثل لي يعني اهميه كبيره قوي، لانه في الاخر انا مش شايفها، فهو مش معطى من المعطيات اللي انا دخلتها في ذهني كمعلومه، فمش فارق معايا قوي معنى اللون ده ايه. الحاجه الثانيه بقى اللي الناس بتسال عليها، انت بتحلم ازاي؟ انا بحلم زيك بالظبط. الصوره اللي انا ببنيها عن الاماكن والاشكال والحوائط والاشخاص اللي انا بعيش معاهم وبتكيف معاهم في المجتمع، هي دي الحاجات اللي بتجيلي في ذهني. احنا بيجيلنا في ذهننا الحاجات اللي احنا كونا عنها معلومه، سواء بالبصر او باللمس او باي حاجه بتظهر في احلامنا. فالموضوع ملوش علاقه خالص. عمرك ما هتكون شخص عندك اعاقه بصريه وفي حلمك هتشوف حاجات انت ما شفتهاش في الحقيقه، لان الحلم هو انعكاس للحقائق اللي احنا بنجمعها والمعلومات اللي احنا بنتعامل معاها كل يوم. برضو الناس دايما بتتخيل انه عشان انت شخص عندك مثلا اعاقه بصريه ان الحواس عندك اقوى، انك مولود عندك الحواس اقوى. انا ما اعرفش طبعا اذا كنت مولود عندي الحواس اقوى ولا لا، بس كل اللي انا اعرفه انك دايما لما بتفتقد حاسه معينه انت بتنمي الحواس الاخرى عشان تقدر تستعيد عن نقص الحاسه اللي عندك شويه. فديفنتلي انا بعتمد جدا على السمع، بركز عليه قوي، حاسه مهمه.
اللمس، انا اتعلمت بطريقه برايل من وانا في المدرسه، ودلوقتي بتعامل مع الكمبيوتر وحاسه اللمس ديفينتلي عندي قويه بحكم ان انا بتعامل معاها وبنميها لاني محتاجها، ولاني بتعامل معاها عوضا عن البصر. يعني اقصد اقول ان الشخص اللي بيفتقد حاسه معينه بينمي حواسه الاخرى لو هو عايز ولو هو قادر، بينمي حواسه الاخرى عشان يقدر يتعامل مع حياته اليوميه يعني، او يعيش يعني on his daily experiences. حاجه كمان بفكر فيها دايما انه احنا مش محتاجين دايما، وانا يمكن قلت ده في الفيديو اللي فات يعني، بس احب ان انا يعني اعيده شويه، انه احنا محتاجين دايما ننسب نجاح الشخص للشخص وليس لاعاقته، ودي نقطه مهمه جدا. عندنا ناس كتيره جدا سواء كان عندهم اعاقه او ما عندهمش اعاقه، هم ناس ناجحين او ناس مش ناجحين. فدايما ما نتخيلش ان ابطال الاولمبيات ناجحين عشان هم عندهم اعاقه، ابطال الاولمبيات المعاقين ناجحين عشان هم عندهم اصرار ان هم ينجحوا. ممكن الاصرار ده يكون عند كريم وهو ما عندوش اعاقه، وممكن يكون عندي وانا عندي اعاقه، فهو ده ليه علاقه بالشخص، ملوش علاقه بان عندك اعاقه. خلاص، كلمه اعاقه مش عيب، كلمه اعاقه مش حرام ولا غلط. الناس دايما تقول لك ما تقولوش كده عشان ما يزعلش، اصل هو دايما لما كان يجي واحد يركبني تاكسي في مصر يقول له اصل هو، ويشاور له كده على عينيه يعني، وما يحبش يقول له اكنها عيب مثلا، كلمه حرام او سيئه، مع انه مش مفروض ابدا، لانه هو زي ما قلنا من شويه ده شخص عايش بالخلل ده طول عمره، والمجتمع هو اللي عنده مشكله زادت او قلت، فدرجه الاعاقه زادت او قلت، لكن الخلل او المشكله دي موجوده عند الشخص حاجه لا تعيبه. احنا بنقول لمريض السكر ومريض الضغط ان انت عندك ده، فلازم تاكل الاكل المعين وكذا وكذا، فحاجه خالص ما فيهاش اي ضرر. بالعكس احنا لازم نتعامل مع الامور دي بطبيعيه، ونتعامل مع الاشخاص اللي عندهم اعاقه ان هم اشخاص زينا زيهم في المجتمع، ما نبص لهمش اللي هم اقل. للاسف الاعلام في مصر وبوظ الصوره اللي احنا بنبص فيها على المعاقين، فبنطلع المعاقين ذهنيا مجانين، وبنطلع المكفوفين بيسوقوا موتوسيكلات وبيسوقوا طيارات، وكلام الحقيقه خالي من الواقعيه تماما. فاحنا لو عايزين نغير صورتنا محتاجين شويه يعني، مش بنبصش على الافلام بس نبص على النماذج اللي موجوده في المجتمع، ونبدا نتعامل مع، نحط الشخص اللي عنده اعاقه في مكانه الطبيعي، هو زيه زينا بالظبط، زاد ونجح فهو نجح، ولم ينجح فهو لم ينجح، هو شخص في النص، لا سوبر ناتشرال ولا يا حرام. حلو جدا الكلام ده انت المفروض بقى تدفع. خلاص بقى انا وعلى فكره يا جماعه كريم ما بيدفعش. كل مره يجيبني في فلوج من دول وما يدفعش، موقفني في البرد. عايز اقول لك ان الجو برد جدا دلوقتي. الله بس هنعمل ايه؟ اشتكي هنعمل ايه؟ لو في اي اسئله انتوا عايزين تسالوها شايفين ان مصطفى تحب ان هو يجاوب عليها، اكتبوها في الكومنتس، واحنا ان شاء الله باذن الله ممكن نعمل فيديو لايف مثلا او حاجه بحيث ان هو يرد على كل الاسئله اللي انتوا تكتبوها في الكومنتس. انا عايز اقول بس حاجه اخيره. قول. انا يمكن يعني السبب الاساسي اللي انا موجود في الفلوج انه زي ما قلت قبل كده، انا مثال لاشخاص كتيره جدا عندهم اعاقه، يعني عندهم مهارات متعدده، والهدف ان احنا نعمل يعني توعيه والناس تفكر شويه في الاشخاص اللي عندهم اعاقه بشكل مختلف. اتمنى اسئله، اتمنى ان الناس تبقى عايزه تعرف، وان شاء الله على قد ما اقدر هحاول ان انا اجاوب عليك سواء بالكتابه او ان احنا نعمل فلوج تاني من غير كريم خالص بقى. يعني خلاص يلا. طيب فخلاص هو روح دلوقتي، ويعني اشوفكم على خير. يلا بينا. Margina, please don't know more but. طيب انا هقفل الفلوج ده عشان ان شاء الله باذن الله في فلوج تاني هينزل بعد الفلوج ده بحوالي يومين. هيتصور يوم السبت، هينزل يوم الاحد او الاثنين ان شاء الله. والناس اللي بتسأل على الفيديو بتاع المنح، انا عارف ان انا مقصر معاكم، الفيديو اتصور زي ما انتوا شفتوا بس لسه محتاج ان انا اقعد اعمل له اديتنج. الصراحه الاسبوع اللي فات ده كان يعني اسبوع رخم شويه عليا، مش عارف يعني نفسيا ما كنتش مهيأ ان انا اصور او ان انا اعمل اديتنج، وانا عندي بكره امتحان في الجامعه فادعولي. وان شاء الله باذن الله اشوفكم الفلوج اللي جاي اللي هو هيبقى بعد بكره، هيبقى فيه مفاجاه حلوه قوي لناس كتير جدا ان شاء الله. يلا سلام عليكم.